السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكل متابعي قناة ذاكر أونلاين. إن شاء الله الفيديو ده هنتكلم فيه عن موعد بداية الدراسة الترم التاني 2024، لكن يا ريت في البداية كده ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده وتشترك في القناة. طبقا للخريطة الزمنية اللي أعلنتها وزارة التربية والتعليم في بداية العام الدراسي ده، واللي الطبيعي بتنزلها كل سنة، بتنزل فيها موعد بداية الدراسة للترم الأول وموعد بداية امتحانات الترم الأول، كذلك موعد بداية الدراسة للترم الثاني وموعد بداية امتحانات الترم الثاني. فكان مكتوب فيها إن موعد بداية الدراسة للترم الأول زي ما شفنا هو يوم 30 سبتمبر 2023، كذلك موعد امتحانات الترم الأول وهي يوم 9 يناير 2024. فكان مكتوب فيها إن بداية الترم الثاني للعام الدراسي 2023-2024 هيكون يوم 10 فبراير 2024. بداية الدراسة للترم الثاني إن شاء الله هتكون يوم 10/2 لعام 2024. ده كان موعد بداية الدراسة للترم الثاني. لو عايز يوصلك كل جديد أو كل أخبار التعليم أول بأول ما تنساش تعمل اشتراك في القناة.